ما تأمنوا معي إذا بدك بكرة بيتأمنوا معي. ليش ملبكين حالكم؟ اجيبوا كلاب بوليسية شموا، ما هيك بتشم. اي والله هيك بتشع. جودة بدك تنام؟ لا في عيونك اذا صحي ولا هاد شو اسمه؟ شرشف. هاد شو اسمه؟ تخت. وهي شو اسمها؟ مخدة، مخدة. عليهم الواحد شو بيعمل؟ بيرقص. إذا عجبكن هيك نوع من الفيديوهات احكولي بالتعليقات وشو في إشي ممكن تطويره بالفيديوهات. ولا تنسوا اللايك والاشتراك للقناة، وتروحوا تشوفوا فيديوهات تركيب ضيعة ضايعة على مقابلات لفنانين ومشاهير بشكل جميل ومضحك جدا. فإذا أنت من محبين مسلسل ضيعة ضايعة ضروري تروح تشوف الفيديوهات على القناة وتستمتع.